عشبة الزعتر الغنية عن التعريف بفوائدها واستخداماتها حضرناها لكم كمقطر مركز حتى تستخدم بأي وقت من أوقات السعال المفاجئ أو المغص المعوي المفاجئ. هي عشبة مفيدة جدا في حالات السعال. عشبة الزعتر مطهرة ومضادة للجراثيم المعوية ومعقمة حتى تستخدم كبديل لعلاج الفلاجيل. عشبة الزعتر مفيدة للقلب وللشرايين بهذا الشكل مقطر مركز. طريقة الاستخدام بسيطة جدا، يؤخذ ملعقة طعام على كأس ماء، وممكن مضاعفة الكمية للتركيز الأعلى. تؤخذ قبل الطعام بساعة أو بعد الطعام بساعتين. الفارق بين المقطر والمغلي: المقطر يكون عقيم أكثر لأنه صنع بطريقة التقطير البخاري، يكون مركز، يكون بمتناول اليد بأي لحظة وبأي وقت دون أن يخرب أو يفسد هذا المحلول المائي.